إلا طوالت عمري راني طلبت ربي ندير واحد الدورة إن شاء الله في جرادة، فيها نبرح ونغني ونفش قلبي، خلي اللي يحسدني تقتل بوه غدة. اش تيدير الحاسد اللي عطاه ربي؟ إلا رزقنا في ديهم يريضوه غدا، ما عندها وش يدير كلمة متاع عربي. كلب ينبح في باز حسدو على الصيادة، كلاب وذياب عياو يدوسو عقابي، لا غنا يصيب ولا كاش جناح للكذادة. أنا نهار نخرج للصيد ندير له حسابي، ما نخلي شورية دم الطريدة. عييت كاتم وكثر الهم فاض قلبي، ما رضيتش أنا البغل تردعو العودة. لاش يصلح البغل سمعو يا سيادي، للحملة والحرت وشقها تعدى. ما يجيب ضنايا مكان ما يربي، ما يخلي تاتيرة ما يدير كبدة. حاشا المستمعين.